قارين الفاتحة وهسه مهند ما يدري، خاف اقول له ويعوفني. مع غزولة حبيبتي، منين جابك هذا ابن عمتك؟ بعدين ثاني شيء هو أفضل شيء اللي هو الحب، ويا ريت تاخذين على حب تعيشين حياتك، شريكة حياتك، تعيشين وياه سعيدة. باع هو افضل شيء صحيح الحب، وانت افضل صديقه عندي اللي تفتهمين وتخلين قلبي يطمئن. قومي نسوي glass عصير شي تشربين وبعدين نروح، يلا. ايش عفوا شهد. يما يما زينب، يما الحقيني على استاذ رامي، يما لا تقلقي لولد. يما ولو.